يا مرحبا يا هلا والنار وقاده، ترحيبة من صميم القلب مثنية. أهلا هلا عد برق حن رعاده، بضيوفنا اللي لفونا وشرفوا الجيه. عند العمر ارحبوا مليون وزيادة، في ليلة بالفرح ما هي بعادية. يا مرحبا يا هلا والنار وقادة، ترحيبة من صميم القلب مثنية. أهلا هلا عد برق حن رعادة، بضيوفنا اللي لفون وشرفوا الجيه. على الكرم مرحبا والكيف وقناده، والعود الازرق لكم حشمه وقدريه. عند العمر ارحبوا مليون وزيادة، في ليلة بالفرح ما هي بعاديه. في حفل حر لها الابيات من قاده، عمر رمز المراجل والشهاميه. مبروك عرسه وزان الليلة ميعاده، عسى التوافيق فال وفرحته حيه. هذا عمر كاسب طيبة من اجداده، سليل اهل الفخر روس الكباريه. وابوه عبد الله اللي الطيب له عادة، يجعل مثواه في جنات عالية. واخوانه حزامه المشدود وسناده، روس الرجال اهل الافعال الرجوليه. سلايل اهل الفخر والعزوه القادة، من العمر روس الاحرار النداويه. العز والمجد هم ساسه وسياده، قوم تشيل الثقيل وتحتمل هيا. وختامها يا عسى الفرحة لكم عادة، والله يديم السعد واجمل لياليه. يا مرحبا يا هلا والنار وقادة، ترحيبة من صميم القلب مثنيه. اهلا هلا عد برق حن رعاده، بضيوفنا اللي لفون وشرفوا الجيه. على الكرم مرحبا والكيف وقناده، والعود الازرق لكم حشمه وقدريه. عند العمر ارحبوا مليون وزيادة، في ليلة بالفرح ما هي بعاديه. في حفل حر لها الابيات من قاده، عمر رمز المراجل والشهاميه. مبروك عرسه وزان الليلة ميعاده، عسى التوافيق فال وفرحته حيه. هذا عمر كاسب طيبة من اجداده، سليل اهل الفخر روس الكباريه. وابوه عبد الله اللي الطيب له عادة، يجعل مثواه في جنات عالية. واخوانه حزامه المشدود وسناده، روس الرجال اهل الافعال الرجوليه. سلايل اهل الفخر والعزوه القادة، من العمر روس الاحرار النداويه. العز والمجد هم ساسه وسياده، قوم تشيل الثقيل وتحتمل هيا. اللي تعنوا من مكان بعيد لحضور الزواج، واشكر استاذ بن الضراني على التغطية الكاملة، بيض الله وجهه على الحضور، ونشكر كل من ساهم في الذهب. يعطيك العافية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بداية نهني ونبارك لفارس هذه الليلة أخونا الغالي عمير بن عبد الله الدوسري، نسأل الله سبحانه وتعالى له التوفيق. كما نشكر أفراد قبيلته على حسن الاستقبال وكرم الضيافة الغير مستغرب على آل عمير وعلى الدواسر كافة. وانت الله يعطيك العافية ويبيض وجهك على جهودك في التغطية. شكرا لكم والله يعطيكم العافية. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحب أن أتقدم إلى عريس هذه الليلة الأخ عمير بن عبد الله حفظه الله، وأقول له كما قال عليه الصلاة والسلام: بارك الله لكما. وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أسأل الله العلي العظيم أن يكون عونا لها على طاعة الله، وأن تكون عونا له على طاعة الله، وبارك الله لهما بخير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في هذه المناسبة الليلة زواج الأخ عمير العمير، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير، وبارك له وعسى فاله الولد على ما قال الأولين، والله يوفقنا ما يحب ويرضى. السلام. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. نهنينا أهل المعرس، الله يوفقه إن شاء الله ويرزقه بالذرية الصالحة إن شاء الله، والله يوفقهم ويسعدهم إن شاء الله. وهذا زواج إن شاء الله مبارك إن شاء الله، يسعد إخوانه ويوفقهم، ما قصروا قاموا بالواجب، جزاهم الله خير، وعشاء الطيب والأمور زينة وكل شيء زين، أبشركم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بدوية العز والمجد هم ساسه وسياده، يوم تشيل الثقيل وتحتمل هيا، وختامها يا عسى الفرحة لكم عادة، والله يديم السعد واجمل لياليا. يا مرحبا يا هلا والنار وقاده، ترحيبة من صميم القلب مثنيه، اهلا هلا عد برق حن رعاده، بضيوفنا اللي لفون وشرف الجيه، على الكرم مرحبا والكيف وقناده، والعود الازرق لكم حشمه وقدريه، عند العمير ارحبوا مليون وزيادة، في ليلة بالفرح ما هي بعادة.